يا ليل رغم الشتاء والبعد واللي يكون اللي يرضي عنك طالب كل حاجاته نحييك بالشعر وبجرة جداد اللحون يا ليل قل العيون السير لا تنام عسى الله يطول عمر طالب بن شريم ذار النايد من الربع وابن العمومة هلو ولا يا بن مشيط استمع من براهيم ولا لك ولا لن الولا لا الحكومة يا لا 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 يا ليل قل العيون السهر لا الله يحفظ لنا شيخ الشمل فالوجود والبرد له نار تدفي من دخل به برود نار انت وهجم حطبها يبيض الوجه عود يا عرق العيون عسى الله يقبل دعوتك دون تقديم ويحفظ لنا شيخ انتنا ومس علومه نصدر لكم في كل عام مراسيم مراسيم حره والبلاد محكومه أرسلت مرسول عيالا يجيب النبا استنسخوا يا أهل الخبرة تهدد سبا يجيب الأخبار عن مذن بمسجد قبا يا ليل قل العيون السائر له ما قام الفتل والنقض والسين والجيم مقام الشجيع اليا وقف لزومه حياة المطالق الشرف والملازم ومن ضيع احداها دانا منه يومه أرسلت مرسول لكن ما لقى لك خبر لكنك اكتم علومك ما لك إلا الصبر من مات ما حد يدور له وهو في القبر يا ليل قل العيون خذينا من الدين السماوي تعاليم ومن صام ما يجرح صلاته وصومه أنا أقول نور الشمس ما يحجب غيم لا والناس ما السابع تلبد غيومه هلو يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا ليل قل العيون
السارة أشره على من فرس عنه يخض اللبن وارجع وردد على فذه وفنجال ابن الحي يحييك والميت يزيدك غابن يا ليل ذل وش اللي يحد الناس يرعون بالهيم ضروات ضروات شقا ولا الجمال معدومة بعصر التراجع واختلاف المفاهيم ما يفقد سماك اللي هوى من نجومه أنا ما أقول الخطايا قوم مثل الصواب أقول كن ذيب ولا تفترس كالذياب واللي يحط زمانه بين ضرس وناب يا ليل قل العيون يلا صارف الشاعر عزيمة وتصميم لا وانه يهد طويق محد يلومه بعصر العدالة ما بقى به مظالم ولا يفشل إلا من تردت عزومه لا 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 يا ليل قل العيون السارة روح معك يا فالق الحب الأصم والنوى ما شدني فالذياب كل ذيب عوى متوحد صوته والفرق في المستوى يا ليل قل العيون السن وحط للشعر لجنه وتحكيم خذا بم شيط الوافية من قسومه أك بين الناس رحال ومقيم وناس عطاه الله وناس محرومه ذيب عواف الجبل والذيب الآخر هجد اللي هجد وش وجد واللي عواوش وجد فجنة الشعر ما يقبل حد مستجد أهل العيون بعير السباق اللي ما هو يكسر التم لا وانه يقود الشوط محد يسومه